لك أن تتخيل يا صديقي إن الصورتين دول لمنطقة التاج عندي والفرق ما بينهم بالظبط 3 شهور وبدون عملية زراعة، وبأكد تاني بدون عملية زراعة. إزاي ده حصل؟ وإيه نسبة النجاح وحاجة زي كده ممكن تكلف كام؟ عملت إيه بالظبط من الآخر يعني؟ فقبل ما ندخل في الموضوع حابب بس أعتذركم جدا عن التقصير الفترة اللي فاتت في انتظام رفع الفيديوهات، وده بسبب عدم استقراري في دولة معينة، بس طبعا أنتوا قلبكم كبير وهتسامحوني ان شاء الله. ودلوقتي قبل ما اقول لك بقى يلا بينا، ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده لو عجبك وتعمل اشتراك في القناه، ويلا بينا نكمل كلامنا. من المعروف جدا عن منطقه التاج انها منطقه رخمه قوي وما عندهاش دم. مش ما عندهاش دم اللي هو بشتمها، لا فعلا هي منطقه التغذيه الدمويه بتاعتها ضعيفه جدا جدا جدا. اضعف منطقه عندك في فروه الراس كلها بيوصل لها دم او تغذيه دمويه. فبالتالي دكاترة كتير جدا بتتجنب انها تزرع فيها او تحط فيها او يستثمر فيها اي عدد بصيلات، لان نسبة النجاح في المنطقة دي ضعيفة جدا. تخيل مثلا تزرع 1000 جرافت في منطقة التاج، يموت 700 منهم ويطلع منهم 300. ده ليه؟ قلت لك السبب الرئيسي علشان الدم قليل جدا لما بيوصل للمنطقة دي. فدكاترة تقول لك خلاص احنا ممكن نعمل ايه في الحل يعني المشكلة دي، ان احنا نعلي نسبة النجاح شوية، بس برضه عمرها ما توصل ل 100%. فنزرع منطقة التاج دي في عملية لوحدها. متخيل انت عندك صلع في منطقة قدام ومنطقة ورا، فتزرع دي في عملية لوحدها وتزرع دي في عملية لوحدها. دي الطريقة الوحيدة علشان تاخد نسبة عالية شوية من النجاح في منطقة التاج، بتوصل مثلا بدل من 30% تبقى 60%. يعني تزرع 1000 جرافت 600 بس هم اللي هيطلعوا. فما بالك بقى ان انا بحكي لك عن الصعوبات اللي الدكاترة بيقابلوها ونسب النجاح الضعيفة جدا لعملية الزراعة في منطقة التاج، وهكلمك عن علاج. فطبعا اكيد نسبة العلاج او نسبة نجاح العلاج هتبقى ضعيفة جدا جدا جدا، الا لو كان العلاج اللي انا استخدمته واللي انا اتكلمت عنه كتير قبل كده، خلطة المينوكسيديل والفينا سترايد. هذه الخلطة صنعت معايا المعجزات. اي نعم منطقة التاج عندي ما كاستش 100%، وده طبعا مش منطقي، لان قلت لك قبل كده صلع يعني زراعة. فلو منطقة التاج عندك صلعة تماما يعني على اللحم، انسى ان في علاج خالص، هو ملكش حل كده كده غير الزراعة. لكن منطقة التاج عندي زي ما انت كنت شايف كده، هي فيها حتت صلعة وفيها حتت فيها شعر وبري ضعيف جدا. انا لعبت على النقطة دي. انا يا عم مش عايز ابقى شرخان في كل شعري، انا راضي جدا ان المنطقة دي تبقى بس مليانة شوية، ما تبقاش فاضية على الاخر. يعني لو معامل التغطية بتاعها 40 50% انا مش هبقى زعلان. دلوقتي جه الوقت اللي نتكلم فيه عن الروتين اللي كنت بتبعه علشان اعالج منطقة التاج. قلت استغل السفرية اللي فاتت دي في السعودية ان انا اقعد الشهرين او الشهرين وشوية دول ان انا اجرب فيهم امشي على العلاج ده واواظب عليه. اول حاجة كنت بستخدمها وهي الديرما رولر. الديرما رولر دي يا صديقي اوعى تستهتر بيها، قوية جدا. مش عاوز اقول لك بس انها بتساعد على امتصاص الحاجة اللي بتترش بعدها، الا انها كمان هي نفسها بتحفز الخلايا انها تتجدد، وكمان بتعمل تغذيه جديده. يعني بص انا عايز اقول لك ان تقريبا دورها قريب جدا من دور جلسات البلازما. ديرما رولر هتستخدمها دقيقتين في كل مره في الاتجاهات كده، يعني مثلا افضل امشي بيها كده، استحمل الوجع شويه، تفضل تمشي بيها كده وتمشي بيها خطوط كده، يعني تمام. يعني انت هتمشي خطوط طوليه وخطوط عرضيه لمده دقيقتين، مرتين لثلاث مرات في الاسبوع. بس يستحسن خليك مرتين في الاول علشان انت لسه مش متعود عليها، فهتسبب لك الم شويه يعني. تمام. لازم تكون طبعا تجيب نوع نظيف، النوع ده من انظف الانواع الموجوده. لو مش عارف تجيبها منين هتلاقي رقم تحت هنا، اتصل عليه يجيب لك النوع دوت، قول له مقاس 1 أو 1.5 اللي تلاقيه موجود هاته. نيجي بقى للعامل الاساسي لنجاح العلاج اللي قائم عليه العلاج اصلا، وهي خلطه المينوكسيديل والفينسترين. طبعا انا استخدمتها طبعا في السفريه اللي فاتت دي فقربت تخلص، فلسه هعمل تاني يعني. الفكره بقى ان الناس اللي مش عارفه ايه خلطه المينوكسيديل والفينسترين، عموما باختصار كده هي خلطه بتجمع بين اقوى دوايين في العالم، مصرح بيهم من هيئه الغذاء والدواء الامريكيه انهم يستخدموا لعلاج الشعر، اللي هو المينوكسيديل 5% للرجاله والفينسترين. فهسيب لك تحت في الوصف عشان يعني ما نطولش في الكلام قوي فيديوهين. اول فيديو بيتكلم عن الافكت بتاع العلاج ده او بتاع الخلطه دي، والفيديو التاني بيقول لك ازاي تعمل الخلطه دي في البيت. بص يا صديقي، علشان للمره الالف بقولها، انا راجل مهندس مش راجل دكتور، علشان يصح ليا ان انا اديك وصفه. هتلاقي تحت في الفيديو الاولاني هتلاقي المصدر اللي انا جايب منه الكلام ده من دكتور صيدلي. سالت على فكره كذا دكتور صيدلي وكله قال لي نفس الكلام،
بس حبيت اجيب لك يعني مصدر تتاكد منه عشان ما تقولش مثلا ان انا بقول حاجه من عندي. الحاجه الثانيه، اوعى تستخدم اي وصفه تشوفها او اي حاجه تشوفها مهما كان اللي بيتكلم لمين الا لما ترجع للدكتور. يعني مثلا انت خد الوصفه دي وروح للدكتور بتاعك وقول له يا دكتور سمعت حد بيتكلم عن الوصفه دي ان هي كويسه وجابت معاه نتيجه، استخدمها ولا لا؟ فالكلام اللي انا بقوله ده على مسؤوليتي الخاصه وعن تجربتي الخاصه، وانا اتاكدت من دكاتره قبل ما اطلع اتكلم الكلام ده وقبل ما استخدم الخلطه دي. فتعال اقول لك دلوقتي انا كنت بستخدم الخلطه دي ازاي. كنت بستخدم الخلطه دي كده كده على الشعر المزروع، برش هنا قدام 6 بخات وبرش هنا ورا 4 بخات، يعني منطقه التاج كنت ببخ عليها يوميا 4 بخات. لو حصل ونسيت يوم يا عم عادي مش مشكله، بس تاني يوم يا ريت ما تنساش. المهم بس في حاجه ظهرت معايا، عرض ظهر معايا وظهر مع كذا حد من الناس اللي بتستخدم المينوكسيديل بشكل عام، مش الخلطه، المينوكسيديل بشكل عام. بما انك هتستخدم الخلطه دي مره واحده في اليوم، فبلاش ترشها بالليل قبل النوم. ليه؟ لان انا كنت كل مره ارش من الخلطه دي بالليل او المينوكسيديل اصلا قبل كده، يعني ارشه بالليل قبل ما انام، اصحى من النوم الاقي وشي منفخ ومورم، والاقي جفون عيني ورمه هنا وهنا وخدودي كده تخينه، كأن واحد جسمه معبي ميه بالظبط. فنصيحه بلاش حد يستخدم المينوكسيديل بشكل عام، وبالتالي الخلطه دي بلاش حد يستخدمها بالليل. استخدم الخلطه دي بالنهار مع مرتين من الديرما رولر. كده باذن الله في خلال من شهرين ل3 شهور بالظبط هتبدا تلاقي فرق ملحوظ جدا. جينا دلوقتي للنقطه قبل الاخيره وهي تكلفه العلاج ده. الديرما رولر مش غاليه، ما بين تقريبا 120 ل 140 يعني في الرينج ده، وبالنسبه للخلطه هتكلفك تقريبا 240 250 جنيه، وزي ما قلت لك هي ممكن تقعد معاك اللي زي شهرين. فبالتالي الحسبه كلها هنقول 300 400 جنيه بالظبط هتعالج بيهم ان شاء الله منطقه التاج. نيجي بقى للنقطه الاخيره، لمن تصلح هذه التجربه. التجربه دي هتنجح مع مين؟ زي ما قلت لك لو حد عنده منطقه الصلع على اللحم، على اللحم في منطقه التاج على اللحم، انسى ووفر الفلوس ووفر العلاج، وانت محتاج عمليه زراعه وهتزرعها في عمليه مستقله، فالموضوع ده منتهي. فالتجربه دي دلوقتي تصلح مع الناس اللي عندها شعر مازال موجود في المنطقه بتاعه التاج، فهياخد تغطيه احسن. يعني فاهم قصدي؟ يعني مش هيلجا للزراعه. اهم حاجه الناس لما تشوفني هتشوفني من قدام، فانا مش فارق معايا هنا قوي معامله التغطيه اللي انا خدت دلوقتي حوالي 40% او 50% مثلا زي ما انت شايف في الصورتين، فده حاجه مش مزعلاني خالص. بس كده دي كل حاجة كنت عايز اقولها النهاردة، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. ان شاء الله الفيديوهات اللي جاية معانا زي ما كنا حاطين في البوست اللي كنت حاطه في اليوتيوب، ان شاء الله خلصنا اول فيديو النهاردة بناء على الاغلبية، وان شاء الله هنتكلم في بقية المواضيع الايام اللي جاية. وفي الختام اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.